Bon، صباح الخير البنات. اليوم حندير لكم سردينه. Donc شوفوا البنات، سردينه هاني داويتها، درت فيها الدرسه، والدرسه ها هي. حطيت فيها البنات فلفل حمار، حطيت فيها الكمون، حطيت فيها شوية طماطم، حطيت فيها الهريسه. البنات شوفوا الهريسه، هذه هي المليحه، انا ديما نديرها كيما شغل épices. Donc الهروس هذه بنينه بزاف. حطيت فيها شوية ماء، حطيت فيها شوية زيت الزيتون، donc توم ومعدنوس رحيتهم كل في le petit robot. حطيت فيها شوية ماء، درتها هكا جارية هكا شويه. Donc وجدت la sardine، ها هاني وجدتها كملت. Donc البنات l'astuce اللي حنزيد نديرها هي، شوفوا البنات، حطيت فيها عظمه وحطيت فيها فلفل حمار، حطيت فيها فلفل حمار البنات، وحابة نحط فيها كاس فرينه، كاس فرينه، ها هي شفتوا كاس فرينه. ونبدا دوكا نخلط الفرينة مع شوية ماء، مع شوية ماء البنات، مع شوية ماء البنات حتى تجي comme liquide. Voilà، ها هو حطيت فيها تجي liquide. دوك نحط فيها شوية ملح، ها هو يجي liquide البنات، ها ما برك، ها يجي liquide. نخلطو مليح مليح مليح، تجي بنينه على كيف البنات وتجي تقرمس. دوك la période هذه la sardine راهي le prix تاعها معليش، نقدروا نعملوا بها des plats. دوك نشونجيو شوية. Voilà، ها هم نزيد نحط شوية ماء. Voilà، ها تجي كيما كي نديرو البروكلو، هذيك la pâte هذيك. Voilà تجي سايله. دوك واش نزيد نحط فيها البنات؟ نحط فيها شوية ملح bien sûr، ها هو شوية ملح، ونحط فيها شوية فلفل الكحل، نحط فيها شوية فلفل الكحل، نحط فيها شوية تاع زنجبيل، مليح الزنجبيل في كلش البنات. ها نخلط هادو كاملين. Voilà نخلطهم bien comme il faut. نزيد نشوف لكان ناقصه ملح، نزيد نعاود لها شوية ملح. انا ما نحبش ملح déjà مخدومة الدرسه وكل مخدومين بالملح. شوفوا البنات، نحط الزيت تسخن، نحط الزيت تسخن bien sûr. كي تسخن الزيت نبدا البنات نقلي. دوك نحط la sardine تاعي في هذا الخليط اللي درتو، في هذا الخليط اللي حركته. شوفوا هاي bien، ما حطيت فيها ni خميره ni والو باش تجي تقرمش البنات. ها هو خلطته bien comme il faut. شوفي la couleur بعد هاي جات مليحة. حطيت فيه فلفل حمار، حطيت فيه شوية كركم، حطيت فيه فلفل الكحل، حطيت شوية زنجبيل، كاس فرينه وعظمه. Voilà ها هو le liquide كمل. دوك نستنى باك تسخن الزيت ونبدا نقلي. Bon البنات الزيت هي سخنت، دوكا نهز la sardine. ها هي la sardine تاعي، نهز la sardine، نهزها هكا بعدا ونخلطها في هاد le liquide البنات، ها هو اللي درتو، ها comme une pâte، ونحط في المقله البنات. ها يجي بنين روعه. ها on change toujours. ها les filets هادو تاع la sardine نقيتها مليح وداويتها بالدرسه اللي قلت لكم عليها. الدرسه donc المعروفة ديما، ثوم وكمون وشوية طماطم تاع conserve وشوية زيت. Voilà ها هم Voilà جربوها البنات راهي مليحة. ودوكا la sardine بعد ما ينوع بها هكا ياكلها فن مع une salade. Voilà. Voilà ها هي. نديرها هكا تتقلى مليحة. كي تحكم روحها مليحة البنات نقلبوها. راني قلت لكم donc نقينا مليح la sardine، نحيناها على داك ال cerceau، نحينا لها الشوك اللي في ظهرها، وداويتها بالدرسه، والدرسه حطيتها un seul côté، تحطي غير على côté واحد برك. Voilà ها côté واحد برك، وتحطوها من بعد في هاد الخليط اللي درتو. Donc ونبدا هاي دوكا حكمت روحها، نبدا نقلبها. ها voilà شوفوا ها هي. دوكا راني شاركت معكم غدايا. Voilà ها هذه تتكل مع بطاطا مقلية ولا سلايطه برك. Donc راهي un plat complet. Voilà خليها تحكم روحها مليح البنات، ومن بعد نعاود نرجع لكم. دوكا كون شفتوا نرجع لكم للتقديم ان شاء الله. Bon البنات donc شوفوا ها جاي شهي، جا على الكيف وجا بنين. Donc ها هو ما تقدموه مع السليطه كيما هذه. Donc normalement سلطة تاع حشيش. Donc انا عندي الخيار، درت خيار البنات. ها هو جا bien، جربوه والله بنينه روعه روعه روعه. ها donc même جا بنين، جا على الكيف très bon. جربوها البنات، راهو مليح. المرة الجاية ان شاء الله بارطاجيو البنات les vidéos تاعي باش تطلع la chaîne.